كل مصر بعت لهم الشكر والسلام، ومن عمرو ليهم كلهم بوسه وحب، ويقول لكم جميعا ان انتوا لازم تشتغلوا ولازم تبذلوا مجهود، وربنا اراد ميعاد الوفاه، ربنا اراد ميعاد دفن، ويجعلوا كل حبكم في ميزان حسناته. لكم الشكر على مجهودكم، وانا مش هقدر اقول اكتر من ان لله وانا اليه راجعون. ربنا يخبرك. انا النهارده بزف عمرو الى الجنه ومش بعزف عمرو، فجزاكم الله خير.